اقفل النور واحنا نفتح الملفات. لو دي أول مرة تدخل بيت الرعب، اشترك في القناة وفعل الجرس، علشان الملفات دي ما بتتفتحش مرتين، وكل ملف أخطر من اللي قبله. قبل ما تسمع الملف ده لازم تبقى عارف إن اللي حصل مش بيتشاف، بيتسمع. الملف ده اتسجل بعد بلاغ رسمي، بلاغ عن صوت ما بيظهرش غير لما المكان يسكت تماما. ناس كتير قالوا إنهم سمعوه، بس اللي سمعوه للآخر قالوا إن الصوت رد عليهم. ده الملف رقم 2 من ملفات بيت الرعب. اسمي مازن، ومشكلتي إني ما بعرفش أتحمل السكون. أي مكان هادي زيادة عن اللزوم كان بيخليني متوتر، بس ما كنتش فاهم ليه. لحد الليلة اللي قررت أقفل كل حاجة. التليفون على الصامت، الشباك مقفول، التلفزيون مطفي، حتى الساعة اللي بتدق شلت بطاريتها. كنت عايز هدوء كامل. في الأول حسيت براحة غريبة، كأن دماغي أخيراً بطل يزن. بس بعد دقايق بدأت ألاحظ حاجة مش طبيعية. الهدوء كان تقيل لدرجة إني سامع نفسي جوه وداني. وفجأة وسط السكون الكامل سمعت صوت خفيف، مش جاي من بره ولا من جوه الأوضة. صوت طالع من الحيطة نفسها، كأنه نفس بس مش بشري. في البداية افتكرت إني بتخيل. قربت ودني من الحيطة، حطيت كف إيدي عليها، كانت ساقعة زيادة عن الطبيعي. الصوت وقف أول ما لمست الحيطة. ضحكت على نفسي وقلت توتر. رجعت قعدت على السرير وقلت أسيب كل حاجة هادية. عدت دقيقة، دقيقتين، وبمجرد ما البيت سكت تاني الصوت رجع أوضح، أقرب، وكان بيعمل حاجة أغرب. كان بيقلد صوت نفسي. أدخل النفس يدخل معايا، أطلعه يطلعه، بس بتأخير جزء من الثانية. الجزء اللي يخليك تحس إن في حد مستنيك تغلط. قمت فجأة وفتحت الشباك. صوت الشارع دخل، عربيات، ناس، دوشة. الصوت اختفى فوراً. قفلت الشباك تاني، رجع. بدأت أفهم القاعدة، الصوت ما بيظهرش غير في السكون. قررت أعمل تجربة. شغلت تسجيل صوتي فيه ضوضاء خفيفة، سبته شغال. الصوت اختفى. وقفت التسجيل، رجع فوراً، بس المرة دي قال حاجة بصوت واطي جداً متكسر. قال اسمي، مش نطق كامل، كأن حد بيتعلم يتكلم. مازن. الليلة دي ما نمتش. قعدت انقل بين الضوضاء والسكون، وكل مرة أسيب المكان يسكت الصوت يقرب أكتر. في مرة سمعت صوت خطوة، مش في الشقة، جوه الحيطة، كأن حد ماشي بين الطوب. حطيت ودني، سمعت همس: إحنا ما بنظهرش غير لما تسكت، علشان كده محدش بيسمعنا. جسمي نشف، لأني ما كنتش بس سامع، كنت حاسس إن في حاجة سمعاني أنا كمان. تاني يوم رحت الشغل وأنا مهدود. الضوضاء حواليا كانت منقذة، بس أول ما دخلت الحمام قفلت الباب، الصوت رجع. نفس الصوت، نفس النفس، وقال جملة كسرتني: انت مش هتعرف تعيش من غيرنا. في اللحظة دي فهمت ان الموضوع ما بقاش صوت بس، ده ارتباط، وان اللي جاي مش هيقف عند السمع. قررت ادون كل اللي بيحصل، يمكن علشان احافظ على عقلي، او يمكن علشان اسيب دليل اني ما اتجننتش. اشتريت جهاز تسجيل صوتي قديم، النوع اللي بيشتغل حتى من غير انترنت او شبكة. قلت لنفسي لو الصوت حقيقي هيظهر. قعدت في الصالة، قفلت الشباك، طفيت كل الأجهزة، حتى التلاجة فصلتها. سكون كامل. ضغطت تسجيل، عدت 5 ثواني، 10، وبعدين سمعته. مش الصوت اللي اتعودت عليه، ده كان أكتر من صوت. أنفاس كتير فوق بعض متداخلة، كأن في مجموعة واقفة ورا الحيطة. وفجأة واحد فيهم اتكلم بوضوح مرعب وقال: احنا جاهزين. في اللحظة دي
الإضاءة خفت لوحدها والجهاز سخن في إيدي كأني ماسك حاجة عايشة. سمعت خبط خفيف من الحيطة، خبط مش عشوائي، منتظم. دق دق. حطيت ودني، لقيت الخبط بيتنقل من مكان لمكان جوه نفس الحيطة، كأن حد بيجرب يطلع. التسجيل شغال وأنا مش قادر أتحرك. الصوت رجع يقلد نفسي تاني، بس المرة دي كان سابقني. أنا لسه هاخد النفس أسمعه داخل قبلي. قال بصوت واضح: لو سكت هنطلع. حاولت أصرخ بس الصوت ما طلعش، وكأن السكون مش بس في المكان، ده كان جوايا. الليل دخل ومعاه إحساس إني مراقب. قعدت مشغل ضوضاء خفيفة علشان أمنعهم، بس فجأة الكهرباء قطعت. سكون تام. الحيطة بدأت تطلع صوت تشقق، مش كأنها بتتكسر، كأنها بتتنفس. سمعت صوت طفل، صوت ست كبيرة، صوت راجل، كلهم بيكلموني في نفس الوقت. ما تطفيش الصوت، سيبنا نطلع، احنا كنا زيك. وداني وجعتني من كتر الأصوات، بس المرعب إن مفيش صوت عالي، كله واطي قريب، زي الهمس اللي ما ينفعش يتسمع. قررت أهرب. فتحت الباب، نزلت السلم، خرجت للشارع. الضوضاء رجعت، عربيات، ناس، حياة. ارتحت، بس لما بصيت حواليا لاحظت حاجة مرعبة. الناس ما كانتش بتتكلم، شفايفهم بتتحرك بس مفيش صوت، كأن العالم كله اتحول لصامت وأنا الوحيد اللي سامع. ومن بين الزحمة سمعت نفس الهمس: انت فاكر ان السكون مكان؟ السكون حالة. وفي اللحظة دي كل الأصوات رجعت فجأة، ووقعت على الأرض وأنا بصرخ. فقت في شقتي، مش فاكر ازاي رجعت. الجهاز التسجيل كان شغال بس أنا ما ضغطتش عليه. شغلت التسجيل وأنا إيدي بتترعش. اللي سمعته خلاني أبكي. الصوت كان صوتي، بيقول: لو حد سامع التسجيل ده إحنا بقينا جوه. وسمعت أصوات تانية تضحك، ضحكة خافتة منتصرة. وفي آخر التسجيل صوت واحد فيهم قال جملة واحدة: الدور على اللي بعدك. ابتديت ألاحظ إن الصوت ما بقاش محتاج سكون كامل، كفاية أهدى لحظة في اليوم. وأول مرة ده حصل كنت واقف قدام المراية بحلق دقني. المكنة شغالة، صوتها عالي، بس في ثانية واحدة بس وقفت. الصوت دخل فورا، مش من الحيطة، من جوه ودني. قال بهدوء بارد: كده أحسن، كده سامعينك. بصيت في المراية وشفت ورايا انعكاس مش بتاعي، وش مفتوح من غير فم بس الصوت طالع منه. مد ايده من جوه المراية وانا اتشليت مكاني. بقيت انام على صوت، اي صوت، راديو، قرآن، مزيكا، حتى صوت مروحة مكسورة. بس المشكلة انهم اتعلموا، بقوا يستخبوا جوه الصوت نفسه. وسط المزيكا كنت أسمع همس، وسط الآيات فراغ بين الكلمات، وفي الفراغ ده كانوا بيتكلموا. قالوا لي إنهم محبوسين من زمان، مش في الحيطان، في السكوت اللي بين الأصوات، وإن البشر هم اللي بيحبسوهم كل مرة يسكتوا. ساعتها فهمت إحنا اللي بنفتح لهم الباب. رحت لواحد متخصص نفسي، قعد قدامي، سمعني وابتسم ابتسامة مهنية. قال: دي هلاوس سمعية. وقبل ما اتكلم العيادة سكتت فجأة. التكييف وقف، الساعة وقفت، والراجل نفسه سكت. فضل فاتح بقه بس مفيش صوت، ومن بين شفايفه سمعتهم: قلنا لك مفيش حد هيسمعك غيرنا. الدكتور بدأ يبكي من غير صوت، وانا جريت. الليلة دي قررت انهي كل حاجة. قفلت الشقة، شغلت كل الأصوات اللي أعرفها، وبعدين طفتهم واحدة واحدة. كنت عايز أواجههم. آخر صوت طفى كان صوت نفسي. ساعتها السكون كان كامل، أكتر من أي مرة.
الحيطان بدأت تتحرك للداخل، مش تتكسر، تقرب. وطلعوا مش بأجسام، بأصوات. دخلوا صدري، وداني، دماغي، وبقيت سامع نفسي من بره. فقت وأنا قاعد قدام جهاز التسجيل، إيدي ضغط التسجيل من غير ما أحس. الصوت اللي طلع ما كانش صوتي لوحدي، كان أصوات كتير في صوت واحد. قال: الملف ده مش تحذير، ده تمرير. وسكت شوية وبعدين كمل: دلوقتي الدور على اللي سامع. وسمعت نفسك. انت لوحدك في السكون. ابتديت ألاحظ إن الناس حواليا بقت غريبة، مش في تصرفاتهم، في سكاتهم. كنت أقف في الأسانسير 5 أشخاص واقفين، ولا نفس واحد مسموع. اللمبة فوق تهتز، والأسانسير يقف بين دورين. السكون يتمدد يحاصرنا. وفجأة سمعتهم، مش من الحيطة ولا من دماغي، من الأشخاص نفسهم، من بين ضلوعهم. همس جماعي طالع متداخل بيقول: إحنا بنكبر. واحدة ست بصت لي، شفايفها اتحركت من غير صوت، وعينيها قالت اللي فاضل: أنت فتحت الباب. رجعت البيت وأنا مكسور. قررت أعمل آخر محاولة، مش ههرب ومش هسكت، هكلمهم. قعدت في نص الصالة، شغلت التسجيل وبدأت أتكلم بصوت عالي، أحكي عن يومي، عن طفولتي، عن أي حاجة. بس كل ما صوتي يعلى صوتهم يعلى أكتر. بقوا يقطعوني، يكملوا الجملة قبلي. وبعد شوية أنا اللي بقيت ساكت، وهم اللي بيتكلموا بصوتي. ساعتها عرفت الحقيقة المرعبة: أنا بقيت الميكروفون. التسجيل سجل كل حاجة، حتى اللحظة اللي حاولت فيها أقطع لساني، مش علشان الألم، علشان أسكتهم. بس حتى الألم ليه صوت، والصوت ده فتح لهم أكتر. سمعتهم بيضحكوا، ضحك مش عالي، ضحك راضي. قالوا: السكون مش عدم صوت، السكون إنك ما تبقاش أنت. وقتها الإحساس اختفى، لا خوف، لا وجع، ولا حتى أنا. آخر حاجة فاكرها إني كنت ببص في المراية، وشي موجود بس نظرتي مش بتاعتي. التسجيل شغال لوحده، الصوت طالع ثابت هادي، بيشرح للي سامع القواعد: لو سكت نطلع، لو اتكلمت نستخبى، وفي كل الأحوال انت بتسمع. وساعتها فهمت ليه الملف ده لازم يتقفل، مش علشاني، علشان اللي بعدي. لو انت سامع التسجيل ده دلوقتي يبقى أنا خلاص مش هنا، بس هما لسه في الفراغ بين كل صوتين، لسه مستنيين اللحظة اللي تسكت فيها. وعشان كده ما تسيبش التسجيل يخلص في هدوء. اعمل أي صوت، كحة، حركة، نفس. الملف اتقفل، بس الأصوات عمرها ما بتتقفل. اقفل النور وإحنا نفتح الملفات. لو عايز تسمع الملفات اللي جاية قبل ما تختفي، اشترك في قناة بيت الرعب وفعل الجرس. الملف اتقفل بس الرعب لسه. ده كان بيت الرعب.